Donc, on va entamer maintenant le TP2. اللي فيه deux parties. البارتي الأولى على les commandes DOS et partie الثانية على les commandes shell اللي هما متاع لينكس. DOS متاع الويندوز et shell متاع لينكس. باهي، بالنسبة لي commandes DOS باش تلقاهم مقسومين لتروا بارتي. اسم الكوموند، من بعد les options ومن بعد les paramètres. باهي، je vais prendre un exemple simple باش تفهموا الحكاية. ساعة pour pouvoir lancer les commandes DOS لازمني lancer l'invite de commande. كيفاش نلانسيو l'invite de commande؟ تجيو لهنا في البار دو ريشيرش تكتبوا CMD commande هيك، يجيكم l'invite de commande entrée. دونك لهنا يتحل لنا l'invite de commande. كي يبدا عندك الكورسور هكا يكلينيوتي معناها vous pouvez écrire les commandes. باش نبدا بكوموند سامبل مثلا echo. echo هي تافيشي لي un message sur l'écran. باش نحط له مثلا echo bonjour. Il va simplement afficher bonjour. D'accord? Ben. Ensuite, je vais voir les options. Les commandes تنجم يكون عندها des options. Les options هما مثلا يعملوا حاجة، يعملوا un travail de plus. معناها يعملوا حاجة زايدة على اللي تعملوا الكوموند. نعطيكم exemple. باش ناخذ مثلا الكوموند CD. C'est une commande très importante. الكوموند CD هذه تصلح باش نبدلو من دوسي لدوسي. باش نبدلو من دوسي لدوسي اخر. باغ اكزومبل انا تا وين قاعد نخدم في سي دو بوان سلاش يوزر سلاش حازم. هذايا باهي، كي نكتب سي دي برك باغ اكزومبل باش يخرج لي الدوسي اللي انا فيه. دونك سي دي برك كي تكتب جوست سي دي من غير حتى بارامتر، دونك باش تخرج لك الدوسي اللي انت قاعد تخدم فيه. دونك انا لهنا قاعد نخدم في سي دو بوان سلاش يوزرز سلاش حازم. باهي، جو فو شونجي دو دوسيي. باش نحب نمشي من هنا، نحب باغ اكزومبل ندخل للدوسيي مثلا باغ اكزومبل هذا نتاع تيليشارجمون. باهي، وين موجود هذا الدوسي نتاع تيليشارجمون؟ هاو في سي دو بوان. دونك utilisateur users حازم. باش نلقى لهنا تيليشارجمون. دونك ها هو الشومان تاعنا هذايا. كيفاش نعرفوا الشومان اللي حاجتنا بيه؟ خاطر هذايا مش هو بيدو اللي افيشي في الدوس. جوست نكليكي لهنا تعطيني الشومان اللي معناها شومان فيزيك اللي هو هذا سي دو بوان سلاش يوزرز سلاش حازم سلاش داونلودز. دونك باش ندخل تو باغ اكزومبل الدوسي داونلودز. شنو باش نعملوا؟ باش نعملوا تو سامبلومون سي دي داونلودز. دونك باش يدخلني للدوسي هذا نتاعنا اللي هو داونلودز. كي نكتب توا سي دي برك باش نشوف انا وين قاعد نخدم، هاكا باش يخرج لي سي دو بوان سلاش يوزر سلاش حازم سلاش داونلودز. باهي، توا باغ اكزومبل نحب نرجع للدوسي اللي قبل وين كنت نخدم. انا كنت نخدم في حازم. يا تكتب له شنو؟ باش تكتب جوست سي دي كالعاده نفس الوحده. دونك باش تكتب له سي دي تعطيه الشومان سي دو بوان سلاش يوزرز سلاش حازم سلاش داونلودز. هذايا سي لا بروميير ميثود. سينو انا كي نجي نشوف هذايا معناها يرجعك لل بلوتو مش داونلودز، نحيوها داونلودز جوست سلاش حازم. باهي، لهنا كي ننزل دونك وين باش يهزني؟ باش يرجعني للدوسي اللي قبل اللي هو هذا حازم. سينو فما اون اوتر مانيير بلو سامبل، تكتب له سي دي. انا وين نخدم تو؟ قاعد في الداونلودز. تحب نرجع للي قبل، تكتب سي دي اسباس دو بوان يرجعني للدوسي اللي قبل. واضح ولا؟ كي تحب ترجع للدوسي اللي قبل معناه شو معناه الدوسي اللي قبل؟ لو دوسي بارون اللي في وسطه مثلا حازم في وسط الداونلودز. تحب نرجع للدوسي هذا نحط له سي دي اسباس دو بوان يرجعني. باش نزيد نرجع مثلا توا للدوسي يوزرز، نكتب سي دي اسباس دو بوان يرجعني لليوزرز. نحب ندخل نرجع للي كنت فيه، نكتب سي دي اسباس حازم. دونك لهنا هاكا رجعني للدوسي اللي احنا فيه. واضح ولا؟ دونك تحط له سي دي اسباس الشومان اللي باش انتي تمشي له. دونك لهنا السي دي هو شنو؟ السي دي لهنا السي دي هو اسم الكوموند، وهذه اسم شنو؟ هذا اسم هذا سي لو بارامتر. واضح ولا؟ سي دي اللي هو
اسم الكوموند وهذا سي لو بارامتر كيما لهنا ايكو بونجور دونك ايكو اسم الكوموند وبونجور هي البارامتر باهي نرجعوا للتي بي بتاعنا قالنا فما دي زوبسيون باهي نحب نشوف لي زوبسيون مثلا نتاع لي زوبسيون نتاع لا كوموند سي دي نجي لهنا نكتب help cd plutôt لحظة help cd يخرج لنا دونك الهيلب نتاع السي دي باش نلقاو فيه دونك لهنا شنو يقول لك السي دي اش تعمل ولهنا لي زوبسيون نتاع السي دي ولهنا دونك دي زيكسبليكاسيون دي زيكزامبل اي انسي دو سويت باهي معناها لهنا كيما مانيوال ديوتيليزاسيون نتاع السي دي باهي لهنا عندي السي دي اش قال لي يعمل il affiche le nom ou bien change le répertoire en cours هذا شفناه دونك سي دي تكتب سي دي برك يعطيك وين قاعد تخدم ou bien lorsque vous voulez changer de répertoire تكتب cd espace اسم الريبرتوار اللي باش تبدله اللي باش تمشي له هو يزك ليه باهي لهنا كي نزيدو لوبسيون سلاش دي يقول لك ليكتور شو معناه سي دي سلاش دي ليكتور لهنا وقت اللي انت مثلا بار اكزومبل انا وين قاعد نخدم تو قاعد نخدم كي نجي لهنا قاعد نخدم في السي دو بوان نحب تو نبدل من السي دو بوان باش نمشي لليكتور اخر الاو والا يبدا عندي فلاش ديسك مثلا اف ولا انسي دو سويت نحب نمشي لليكتور اخر كي تحط له ديريكتومون سي دي اسم الليكتور الاخر ما يمشيش علاش على خاطر سي دي تخدم لك كان كي تبدا في نفس الليكتور مثلا كي تبدا جوست انت مثلا في السي دو بوان في السي دو بوان تنجم تبدلك من الدوسي للدوسي في وسط السي دو بوان بار كونتر كي تحب تمشي للاو دو بوان ولا دي دو بوان ما نجموش نعملو كيك شنو لازمني نستعمل لازمني نستعمل لوبسيون سلاش دي دونك نكتب بار اكزومبل سي دي سلاش دي وباش نحب نمشي للاو دو بوان دونك تجيو تشوفوا لهنا هاكا لهنا او دو بوان ولا لهنا ولينا نخدمو في الاو دو بوان واضح ولا باهي توا باش نرجع بيان سور وين كنت سي دي سي دو بوان لازمني لوبسيون هذا سلاش دي سي دو بوان سلاش يوزرز سلاش دونك لهنا اني توا رجعت وين كنت رجعت للدوسي اللي كنت فيه دونك سي دو بوان سلاش يوزر معناها هذا سي لو دوسي بيرسونيل نتاعي باهي دونك لهنا الكوموند نتاعنا اللي هي شكوني اللي هي سي دي لوبسيون هي سلاش دي باش تبدلك مثلا من ليكتور لليكتور وهذا لو شومان اللي هو يتسمى البارامتر دونك هذا اللي كنا نشوفوا فيه باهي ensuite قال لكم اكزامبل دو كوموند الكوموند الاولانيه اللي هي الهيلب من اهم لي كوموند علاش على خاطر كي تبدا ما تعرفش كوموند تكتب الهيلب وهي دونك تعطيك اون انفورماسيون على الكوموند كيما عملناها توا سي دي عملنا هيلب كتبنا لهنا هيلب سي دي دونك هيلب سي دي تعطيني الهيلب نتاع السي دي تعطيني دونك الاد نتاع السي دي باهي كي نكتب هيلب برك دونك هاي الهيلب بركة الهيلب بركة تعطيني لا ليست دي كوموند اللي نجمو نكتبوهم لا ليست دي كوموند دوس نتاعنا اللي نجمو نستعملوهم تعطيك الكوموند وتعطيك اون ديسكريبسيون اش تعمل الكوموند هذيك مثلا هاو الكا نتاع السي دي مثلا هاي موديفي لو ريبرتوار او افيش لو ريبرتوار اكتيف معناها تبدل لك الريبرتوار اللي انت قاعد تخدم فيه والا تفيشي لك وين انت قاعد تخدم ايكو اللي خدمنا بها قبيله افيش دي ميساج دونك على هنا على الكونسول داكور اي انسي دو سويت باهي كي نجي نشوفو تاو مثلا الهيلب طويله شفتوها الهيلب اخسر على بليزيور ليني معناها كي باش تلوج على حاجه ساعات انت تكتب كوموند تخرج لك الريزولتا على بليزيور ليني يخسر قداش من ليني لهنا معناها ترسيلي هابط بالسوري باش نلقى الكوموند نتاعنا باهي donc maintenant on va voir la commande donc on va commencer par le commande tree donc tree باش نستعملو الهيلب باش نشوفو tree اش تعمل donc باش نكتب له help tree
Donc là, affiche graphiquement la structure de dossier d'un lecteur ou d'un chemin. Donc, par exemple, là, باش نشوف ces deux points شنو هو فيه. نحط له تري ces deux points. يعطيني دونك الدوسيي نتاعنا بلوتو الليكتور اللي هو سي دو بوان شنو هو لي دوسيي اللي في وسطه اللي سو دوسيي مثلا هاكا في وسطه كونتاكت دوكيومون داونلود فافورايت انتيل جو سي با كوا وان درايف اللي هو بيدو في وسطه دي دوسيي اي دي فيشي دي دوسيي اي دي سو دوسيي اي انسي دو سويت داكور دونك يعطيني لاربوريسونس نتاع سي دو بوان معناها لاربر نتاع سي دو بوان يقول لك بالضبط شنو هو في وسطه كوم دوسيي اي سو دوسيي. Bien sûr, tri il est valable pour tous les autres lecteurs. CD شوفناه CD اللي هي change directory. Donc à titre de donc باش نشوفوا ال CD كالعادة كي تحب تشوف commande help CD affiche le nom ou change le répertoire en cours. بعدها يعطيك وين قاعد تخدم et elle va permettre de changer le répertoire اللي احنا في وسطه توا. Ensuite, on passe le dire. ديما ما نقعدش نكسر راسي juste directement تكتب الهيلب واسم الكوموند dire. Donc هاي dire affiche la liste des fichiers et sous répertoire d'un répertoire. هذه تشبه للتري ما تعطيكش معناها ما تعطيكش graphiquement شو اسمهم لي دوسي لي سو دوسي جوست تعطيك لا ليست نعطيك اكزامبل اتير اكزامبل باش نجيو نحطو مثلا دير سي دو بوين سلاش يوزر سلاش دونك نشوف الدوسي هذا الدوسي بيرسونيل نتاعي شنو في وسطه دونك هاو شنو في وسطه يخرج لنا لهنا في وسطه لي دوسي هذوما هاهما كونتاكت دوكيومون داونلود جو سي با ويكتب لك قدامهم دير شو معناها دير معناها دايركتوري معناها سي ان دوسي واضح ولا باهي كي نجي بار اكزومبل نحب نشوف هذا دوسي داونلودز اش فيه دونك نفس الحكايه دير نزيدو داونلودز دونك يخرجوا لنا هاهما هذوما تاو كي نشوفوا لهنا مش مكتوب كيما قدامهم كيما هذوما دير شفتوهم هذوما دير هاهم دير معناها في وسط الدوسي هذايا سي دو بوين سلاش يوزر سلاش حازم هذايا سو دوسي لا لو دوسي بيرسونيل في وسطو دي هاكا بليزيور دوسي واحد اثنين انسي دو سويت ظهر اون ديزين دو هاكا 17 ريبرتوار اون تو واضح ولا 17 دوسي عندي 17 دوسي كي جيت توا باش نشوف شكون الدوسي نتاعي اللي هو داونلودز دخلت مثلا باش نقولو اعطيني الكونتوني نتاع الدوسي داونلودز كتبت له دير دونك عطيت الشومان سي دو بوين يوزر حازم انسي دو سويت داونلودز عطاني لهنا عطاني الليسته ما فيهاش دير شو معناها ما فيهاش دير هذوما كلهم سو سون دي فيشي ماهمش دي دوسي سو سون دي فيشي دونك يعطيك لا تاي نتاعهم لي فيشي اشاك فوا بالوكتي واضح ولا نتعداو الكوموند اللي من بعد mkdir mkdir c'est une commande qui permet de créer un dossier mkdir معناها make directory شو معناها make directory معناها créer un dossier donc نجي لهنا cls نجيو مثلا on va créer لهنا في وسط الدوسي هذايا بتاعنا اسمه حازم on va créer un dossier اللي اسمه par exemple GLSI donc شنو الكوموند اللي قبل اللي هي mkdir GLSI donc entrée ما خرج لنا حتى شيء كيف ما خرج لنا حتى شيء معناها راهو سي بون تعديت الكوموند ما فماش ان بروبليم باهي كيفاش باش نشوف توا اسكو الدوسي هذايا GLSI il a été créé ولا دونك باش نستعملو شنو نستعملو دير دونك هاكا دير
باش يقول لي انا خاطر وين قاعد علاش ما حطيتلوش اسم الشومان ما حطيتلوش اسم الشومان باش كي تحط له دير بركه يفيشي لك الكونتوني نتاع الدوسي اللي انت قاعد تخدم فيه اللي اسمه هذايا حازم. دونك كي نجي نثبت لهنا في الليسته تاع لي دوسي هاو نجي نلقى لهنا نلقى هاو الدوسي جي ال سي الى ايتي كريي. واضح ولا؟ كان تحبوا تزيدوا ثبتوا avec l'explorateur de fichiers نتاع ويندوز نجيو دونك لهنا سي دو بوان قلنا users حازم تو نلقاو لهنا دوسي اسمه جي ال سي هاو الدوسي نتاعنا وهذوما لي ديفيرون دوسي اللي خرجوا لي في الليسته لهنا. D'accord? Donc, mkdir, elle permet de créer un dossier. نعطيكم exemple. تنجموا زاد avec mkdir. نعطيكم un autre exemple. mkdir glsi1 مثلا A et glsi 1B. Donc là, qu'est-ce qu'il va créer? Il va créer deux dossiers avec la même commande mkdir. Donc عطيتو اسم الدوسي الاول واسم الدوسي الثاني. دونك نجي نعمل كالعاده دير باش نشوف صارت الكرياسيون ولا هاو. دونك عندي جي ال سي 1 A et جي ال سي 1 B. هذا هي الامكادير. الام دي الام دي elle est pareille à mkdir هي بيدها نفس لا كوموند. D'accord? Donc c'est pareil, elle fonctionne كيما الامكادير بالضبط. هاو pour vérifier نكتبو help md. Donc هكا md elle permet de créer un répertoire. Elle permet de créer un répertoire هكا قالكم équivalente l'mkdir. يعني كيف mkdir ولا md c'est la même chose. Il permet de créer un répertoire. rmdir شو معناه rmdir؟ دونك هاكا كيما الامكادير هنا الrm جاي من remove شو معناه supprimer un dossier. دونك كالعادة تحط له rmdir واسم الدوسي اللي باش تفسخه. مثلا الدوسي هذا glsi1b مثلا glsi1b. غنشوفو glsi1b تفسخ ولا كالعادة بدير نشوف تفسخ ولا هو. دونك قعد لي glsi ou glsi1a. Donc glsi1b il a été supprimé. Donc mkdir elle permet de créer, rmdir elle permet de supprimer un dossier. rd كيما rmdir نفس الحكاية. donc elle permet زادة de supprimer un dossier. donc نجي لهنا هاكا مثلا rd نحط له help rd donc العادة supprime un répertoire. donc هاكا باش نتستيوها. donc خلينا ننظفو l'écran ساعة cls. donc نجيو نحطو rd اسم الدوسي glsi1a par exemple entrée et il sera supprimé. كي نحط له دير لهنا نلقاوها تفسخ هاكا قعدنا كان الدوسي تاع قبيله الاولاني بكل اللي هو glsi. erase اش تعمل erase elle permet de supprimer un fichier. donc نجي لهنا نحط له مثلا help erase supprime un ou plusieurs fichiers. واضح عليه؟ donc باش نعطيكم exemple. غنشوفو fichier مثلا نجي لهنا نعمل un nouveau fichier par exemple un nouveau fichier باش نسميوه مثلا test. نجي نعمل هكا دير نشوف التيست موجود ولا. دونك عندي هاو الفيشي متاعنا لهنا test.txt. باش نسوبريميوه التيست متاعنا .txt نحطو erase test.txt
et le fichier sera supprimé. ديما pour vérifier ننزلو dire باش نثبت dire نلقى دونك هذاك الفيشي نتاعنا اللي هو test.txt اتفسخ. باهي الدال كالعادة باش نكتبو help دال كيف باش حبيت نوريكم اللي هي الدال والا الايريز سو كيف معناها نفس الحكايه، زوز يفسخوا دي فيشي. دونك الايريز والدال يفسخوا لنا دي فيشي، والار ام دير والار دي يفسخوا دي دوسيي، معناها وحود هذوما الزوز. دونك ار ام دير اي ار دي pour supprimer des dossiers ou erase et del pour supprimer quoi, donc pour supprimer des fichiers. رانا شفنا كيفاش. باهي اللي من بعدها type كالعادة. Maintenant on va voir la commande type. La commande type c'est une commande qui permet d'afficher un fichier sur le DOS. لهنا pour des raisons de ma sécurité نتاع Windows, lorsque vous voulez afficher un fichier à DOS باش يعمل لكم accès refusé. واضح ولا خاطر لازم تكون ادمينستراتور. دونك شنو نجيو نعملوا لهنا؟ نكتبوا CMD، نعاودوا نلانسيو الدوس مره اخرى CMD باش يخرج لكم لانفيت دو كوموند، ما تنزلوش عليه، اعملوا عليه كليك دروا exécuter en tant qu'administrateur. واضح ولا كليك دروا exécuter en tant qu'administrateur باش نجموا يبدا عندنا tous les droits pour pouvoir afficher le fichier. sinon باش يخرج لنا باش يقول لك impossible d'afficher le fichier accès refusé باش يخرج لنا. دونك تحطوا exécuter en tant qu'administrateur نلانسيوه وي باش نلقاو رواحنا نخدمو في الويندوز سيستم 32. باهي باش نبدلو من الريبرتوار باش نمشيو للريبرتوار اللي كنا فيها cd donc c2./users/ باهي دونك هذا الريبرتوار كورون تاعنا. هاكا شنو في وسطو لي فيشي هذوما ولي دوسي هذوما. جو في كريي ان نوفو فيشي باش نسميه test.txt باش نحط فيه دو تكست. دونك نجي لهنا c2.utilisateur وين هو utilisateur هنا خلاص باش نجي نعمل كرياسيون دان نوفو فيشي باش نسميه مثلا test.t ولا تيست برك. باهي باش نكتب في وسطو un message que je vais afficher à DOS. باش نحط له مثلا ce message va être affiché sur DOS et je ferme. باهي نجيو للدوس نحطو له type اسم الفيشي نتاعنا. ساعة نشوفو الفيشي il a été créé ولا dire. دونك ها هو الفيشي نتاعنا اللي هو test.txt il a été bien créé. نجيو نحط له type test.txt. ها هو الميساج اللي كتبناه في وسط الفيشي اللي هو test.txt. باهي يقول القائل بار اكزومبل كان نحب نكتب ابارتير من الدوس نكتب في وسط فيشي هذا مش موجود في تي بي جوست حاجه ليكم انتم. بار اكزومبل ابارتير من هنا من الكوموند هذا نحب نكتب في وسط test.txt. نحبش نكتب مثلا بونجور سي ان دوزيام ميساج. كيفاش نجيو نعملو؟ نجيو نستعملو الكوموند ايكو. ايكو ما هي نورمالمون تافيشي ميساج على الاكران. باهي هاو الميساج باش نكتبوه ايكو ceci est un deuxième message. باهي كي تكتب هكا ايكو ceci est un deuxième message ها باش ننزل اونطري باش يخرج لك ceci est un deuxième message. واضح ولا؟ مي انا نحب هذايا الميساج هذايا يتكتب في وسط الفيشي نتاعنا اللي هو اسمه test.txt. نرجعوا نفس الحكايه نجيو نحطو دونك شنو باش نزيدوه؟ باش نزيدوها supérieur معناها الميساج هذاك صبو هذاك السوبيريور عباره قلت له الميساج هذاك ceci est un deuxième message ما تعملوش افيشاج على الاكران مي صبوا في وسط الفيشي اللي هو اسمه test.txt.
توا نعاود نافيشي الكونتوني نتاع الفيشي نتاعنا test.txt اللي هو type test.txt. هاو il va écraser l'ancien message ويحط لك الميساج الجديد اللي هو ceci est un deuxième message. واضح ولا؟ بون هذايا حاجة أخرى. هذا كيف تحب تكتب مثلا تحب تعمل كرياسيون تاع فيشي من الدوس وما تقعدش راجعة لهنا كيما هكا بالسوري وبالنافيغاتور. تحب ديريكتومون من الدوس تكتب في وسط الفيشي. واش تعمل؟ تجي تكتب له ايكو عباره باش تافيشي ميساج على الاكران مي في الاخر بكل تزيدها سوبيريور وتحط له اسم الفيشي باش تصب في وسطه الميساج نتاعك. كان الفيشي موجود يتفسخ الكونتوني نتاعو يتحط الميساج الجديد، وكان الفيشي مش موجود il sera créé. باهي نتعداو اللي من بعدها. اللي من بعدها شنو؟ كوبي. كوبي واضحه ظهر لي. كوبي تعمل لك كوبي نتاع فيشي في وسط معناها تعمل لك كوبي الفيشي ان دوزيام فيشي. نعطيكم اكزامبل. نحطو كوبي. شكون عندنا احنا فيشي؟ عندنا test.txt باش نسميوه كوبي مثلا. الفيشي جديد اسمه copy.txt. دونك ديجا هاكا حط لي ان فيشي كوبي. كنجيو لهنا حتى جرافيكمون هاو نلقاو هذا الفيشي نتاعنا تيست وهذا الفيشي نتاعنا اللي هو اسمه كوبي. باهي ensuite رونيم. واضح اسمه رونيم. باش تعمل هذا pour renommer un fichier. دونك تحط له رونيم اسم الفيشي نتاعك الاول مثلا باش اسمه كوبي باش نبدل تيست مثلا .txt باش نبدلو par exemple باش نردو exercice .txt. دونك نجي نثبت دولة هنا نرجع جرافيكمون كان تحبوا هاو التيست ولا اسمه exercice. باهي رين. الرين هي كيما الرونيم نفس الحكاية معناها نفس elle fait la même fonctionnalité. عندها la même fonctionnalité. Elle permet de renommer un fichier. الموف ديجا واضح اسمه. الموف il permet de déplacer un fichier من بلاصة لبلاصة أخرى. خلينا نجربو par exemple. باش نعطيكم اكزامبل ديما نرجعو جرافيكمون خير باش تفهموا. par exemple الفيشي هذايا exercice باش نهز نحطو في وسط الدوسي GLSI. دونك فيشي exercice باش نهزو لهنا GLSI. دونك شنو باش نعمل؟ باش نجي نحط له move exercice.txt باش نهزو للدوسي نتاعنا اللي هو GLSI. هاكا دونك ان فيشي a été déplacé. تو نحب نشوف دونك مثلا لهنا هاو GLSI فيه. دونك هاو فيه هذا تيست تقديم. هذا c'est un autre fichier je vais supprimer. هاو دونك الفيشي نتاعنا exercice ولا في وسط الدوسي GLSI. دونك نجمو bien sûr on peut vérifier à partir من دوس. نجي نكتب له دير GLSI هاكا باش تلقى في وسطو هاو الفيشي نتاعنا اللي هو اسمه exercice.txt. هاو الكبر نتاعو 24 كيلو. نكونوا لهنا كملنا البارتي هذيا نتاع لي تابلو. باهي قالكم لهنا لي كاركتير جينيريك. شنو لي كاركتير جينيريك؟ ساعات نجمو نستعملو ليتوال والبوان دانتيغوغاسيون بور كي يبدا مثلا باش تعمل ريشيرش. هاو نعطيكم اكزامبل حتى هاو جرافيكمون كي تحط له جي لهنا مثلا نجي منعرفش انا بار اكزامبل في الدوسيي تيليشارجمون نجي نحط له لهنا étoile par exemple .exe. شو معنى étoile .exe؟ étoile elle remplace plusieurs caractères. شو معنى plusieurs caractères؟ معناها انت لهنا ما يهمكش الفيشي باش يبدا اسمه. الفايده يوفى ببوان .exe يوفى بالاكستنسيون .exe. هاو نعملو ريشيرش يخرج لي سولمون هاو كلهم شنو التيب نتاعهم دي زابليكاسيون.
واضح ولا؟ يخرجهم الكل دي زابليكاسيون. علاش؟ على خاطر يوفيو الكل ببوان او اكس او. ما يهمتيش في الاسم نتاعهم، مثلا اي دي ام هذايا ولا اكس بوكس ولا جو سي با كوا، ما يهمتيش في اسم الفيشي. علاش؟ خاطر معوض بايتوال. واضح ولا؟ دونك الايتوال هذاك elle permet de remplacer plusieurs caractères. كي يبدا مثلا انت تحب تلوج لي فيشي اكزيكوتابل الكل عندك مثلا في وسط دوسي معين، تحط له ايتوال بوان exe, elle permet de remplacer remplacer plusieurs caractères. كيف l'étoile راه مش تحطش كان من الاول، تحط في اي بلاصه. مثلا انت عندك فيشي اسمه تيست، مي ما تعرفش بقيه الاسم نتاعو، تعرفوا يبدا باسم تيست ولا اسم حاجه، دونك تحط له تيست ايتوال، معناها راهو الفيشي يبدا بتيست وبقيه الاسم همتكش فيه، جوست يبدا بتيست. داكوغ. Donc l'étoile, elle permet de remplacer n'importe quelle combinaison de caractères. B. Le point d'interrogation, elle remplace un seul caractère. L'étoile, elle remplace 0 ou plusieurs caractères. Le point d'interrogation, elle remplace un seul caractère. Donc, à titre d'exemple, je vous commande dire donc étoile.exe. Donc, je vais dire étoile.exe. هنا حط لي فيشي انتروفابل. شو معناه فيشي؟ علاش فيشي انتروفابل؟ على خاطر الدوسي نتاعنا هذايا اللي اسمه حازم هذا ما فيه حتى فيشي اكزيكوتابل، ما فيه حتى واحد يوفى ببوان اكزو، دونك حط لي فيشي انتروفابل. هاو كان نجيو نثبتو حتى جرافيكمون. دونك لهنا هنا ما عندي هاو في الدوسي هذايا اللي هو اسمه حازم، ما عندي حتى واحد، ما عندي حتى فيشي يوفى ببوان اكزو. عندي كان هذا سي ان فيشي تكست، دونك ما باش يخرج لي شيء. دونك جو في شونجي دو دوسي، باش نمشي مثلا للدوسي هذا اللي هو تيليشارجمون. تيليشارجمون نعرف اللي ديجا فيه دي فيشي اللي هما يوفي ببوان او اكس او، اللي يوفاو ببوان او اكس او الكل سو سون دي زابليكاسيون. هاكو ديجا عندي بليزيور ابليكاسيون. دونك جو في شونجي دو دوسي، باش نجي نحط له لهنا سي دي change directory cd باش نحط له سي دو بوان سلاش users سلاش حازم. هذا سي لو شومان كومبلي، مي كنا نجمو جوست نحطو ديريكتومون سي دي داونلود يتعدى زاد. دونك دخلت للداونلود، حطوا الكوموند نتاعنا اللي هو طلبها علينا، قال لي دير étoile.exe. دونك دير étoile.exe. هاو يخرج لي دونك لهنا لي فيشي الكل اللي يوفيو ببوان او اكس او. هاكا كروم سيتاب بوان اكس او اي انسي دو سويت، هذوما الكل يوفيو بوان اكس او موجودين في الدوسي داونلودز. واضح ولا؟ باهي توا باش يحب هو توا الوحده الثانيه، قال لي دير اي 3 بوان d'interrogation point exe. donc باش نكتبها له دير point d'interrogation i plutôt point exe. خرج لي لهنا، خرج لي الفيشي هذا. الفيشي هذا شو اسمه؟ اسمه idme.exe. دونك لي 3 بوين دانتيروغاسيون هذوما عوضوا شكون؟ لي كاركتير دي ام او. مثلا انا لهنا نعرف اللي الفيشي نتاعي مثلا فيه اسمه الاسم فيه 4 كاركتير، وبار كونتر نعرف كان حرف الاول دي ام او نسيتو، مانيش متاكد منهم، نحط له اي 3 مثلا 3 بوين دانتيروغاسيون كي فون رومبلاسي الدي والام والاو. نكونوا لهنا كملنا دونك ليكزارسيس هذايا.